دنيا باطمة تتجه للقضاء المغربي. لكل من استباح عرض المطربة المغربية دنيا باطمة من سب وشتم وقذف فيها ولا في بناتها ولا في خواتاتها ولا في امها ولا في باها. هاد المرة هذه دنيا ما ساكتاش، ودنيا توجه للقضاء المغربي لأنكم تطاولتم بكل ما تحمله الكلمة من معنى، بكل ما تحمله الكلمة من معنى، لدرجة أن الناس ولاو كيقولوا واش هاد القضية فيها غا دنيا، واش كاينة غا دنيا، واش شوفوا لي شوفوا لي شوفوا لي. الا بغيتو تنتقدوا نقد بناء، ماشي تنوضوا تسبوها وتسبوا ليها والديها وتضربوا في شرفها وشرف خواتاتها وشرف امها وشرف باها وشرف بناتها. خليتو فين ضربتو. هاد المرة القضاء المغربي وبداو كيترفعوا شكايات. اللهم اني قد بلغت، ففضلا وليس امرا تراجعوا على قبل هادشي قبل ما غدا ولا بعد غدا تبداو تخرجوا في القنوات وتطلبوا وتزاوقوا وترغبوا. يكفي ما داز على هاد السيدة، راه ما كاينش شي حاجة غدوز عليها اكثر. يكفي ما داز على هاد السيدة، بركة بركة. راكم بغيتو تصيفطوها يمكن دير شي حاجة في راسها واقيلا. هادشي اللي بقى كيبان ليا انايا. اتقوا الله وراجعوا انفسكم في حق ديك السيدة والظلم اللي ظلمتوا ديك السيدة. باقيين كتسبوا فيها بلا موجب شرع. بغيتو تدخلوا الادسنس دخلوا بطريقة نقية، ماشي بانكم بالسبان لا حول ولا قوة الا بالله.